والله انتوا لو تعرفون الموجه وتخلوني اكل وحيدي. ادري وحوش قاعد، بس انتوا شو عني. شبيه ابو جبل ويا مهيمن الامين؟ يقول له دجاجه عليها اربعه. ادري صدق على قولت ابو جبل، شنو هي؟ قلتوا لها لو فاجأتوها من طبيتوا عليها؟ هم؟ الدورة مطعم الساعة. انت احنا من الحلة، مشار الحلة، احنا ما تدز علينا، تدز من بغداد ليش يابا؟ شبينا عمي؟ ها؟ ما يلام بكم ابو جبل والله العظيم. شو اعطيني من هاي الثومايه؟ ثومايه الثومايه. الله، حط لي اياها هنا. هاي الخاطر ابو جبل. دق هنا عندنا شنو باوع؟ سوى حفره. هذا بالله على كيف. انا رجال مسكين. يلا خلونا ناكل، يلا روحوا. يلا bye. مهيمن الامين وانت ابو جبل، يلا bye يلا bye.